تختی نمبر 16 تشدید بعد حروف مدہ. بچے کو ہجے یوں کروائیں ضاد الف لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالن واو صاد زبر وص صاد فا کڑی زبر صاف فا کڑی زبر فا والصافا تا زیرتی والصافات ضالن ضاد لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالن دابة دال با زبر داب با زبر با داب تادو زيت دابة حاجك حاجيم زبر حاد جيم زبر جا حاج كاف زبر كا حاجك حاجوك حاجيم زبر حاد جيم واو پیش جو حاجو كاف زبر كا حاجوك لضالون لام زبر لا ضاد لام زبر ضال لضال لام وبيش لو نون زبرنا لضالون ولا الضالين واو زبر و لام ضاد زبر لض ولا ضاد لام زبر ضال لام يزير لي ولا الضالي نون زبرنا ولا الضالين أتحاجوني همزة زبر تابشتو أتو حاجيم زبر حاج أتحاج جيم نون پیش جون نون يزني أتحاجوني ولا تحاضون واو زبر و لام الف زبر لا ولا تا زبرت ولا تحاضات كلا زبر حاض ضاد واو پیش ضو ولا تحاضوا نون زبرنا ولا تحاضون والصافات وصاد زبر والصاد فاكر زبر صاف والصاف فاكر زبر فا تازيتي والصافات جاءت الصاخة جيم الف زبر جا همزة زبر جاء تصادت جاءت الصاد خا زبر صاخ خا زبر خا جاءت الصاخة تابشتو جاءت الصاخة وقف جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فزبر فا همزة زير فإي ذا الألف زبر ذا فإذا جيم ألف زبر جا همزة زبر
فإذا جاء تا طاذر تط طا ميم زبر طام فإذا جاءت الطام ميم زبر ما تالام پیش تل فإذا جاءت الطامة الكاف با پیش كب راكل زبر را فإذا جاءت الطامة الكبرى وقف فإذا جاءت الطامة الكبرى सब्ज़ हरूफ को मोटा करें, बाकी तमाम रंगों के हरूफ बारीक पढ़ें। सुर्ख निशान पर गुन्ना करें, नीले निशान पर क़लक़ला करें।